السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. نقدروا معكم واحد فيديو جديد من الفيديوهات ديالنا في اطار الديزاين. اليوم نشوفوا الديسان ديال هاد لابيس 3 دي 5 كاتيا. دونك هاد لابيس انا اول مره غادي نرسمها، دونك جيسبر انني نطيح في دي بروبليم باش نحلوهم. دونك نجي شنو غادي ندير؟ لاحظ هاد لابيس فيها بزاف ديال لي فورم، فيها سيلاندر وفيها هاد لابارتي. انا بالنسبه ليا غادي نبدا بهاد لابارتي هادي الاخرى اللي درت هادي. كيفاش غادي ندير ليها؟ سي سامبل، غادي نجي نرسم هادي من هنا بحال هكا وندير لها اكستروزيون، ومن بعد غنحيد هاد لا ماتيغ هادي اللي كاينه هنا بحال هكا. هاد لا ماتيغ كامل نحيدها، نخلي غير هاد الجوج بياسات. دونك نجي سي سامبل، غنجي هنا ديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. دونك شفت الشكل ديالي كيفاش داير، غناخد بلون، حاولوا تستبينوا الشكل في الاول كي داير. غناخد كونتور اللي غادي نقول ليه بغيت نطلق من السونتر، ونجي هنايا ناخد انسير دو من سيركل على هاد المنوال، وغادي نقول ليه بغيت تمشي ليا ميل هكا، ونقول ليه طلع ليا شي السونتر هنا. غتقول لي علاش درت هادشي؟ غنقول لكم ها هو راه سي سامبل، راه باين. ولكن راني درت واحد الخطأ، هذا راه خاصني نجيبو بحال هكا متابقين. دونك نجي نصحح، كاين شي واحد اللي ما كيخطاش. دونك نجي بحال هكا، فوالا بحال هكا. وشنو غادي ندير؟ غنقول لهذا افيك هذا، نقول ليه شنو طونجونس، وهذا غنقول ليه هوريزونتال، راه ديجا خايب. ها اوكي. غادي نجي ناخد واحد الساكل هنا الوسط بحال هكا، ونرجع نبدا ناخد لي كوطاسيون ديالو. هنا عندي ار15، هاد الساكل هادي فين هي؟ ها هي الفوق 12. هنا عندي 12.11، ومن هاد السونتر حتى لهنا كيبان ليا شنو 45. اللي ما تعطلش بزاف غادي نقول ليه هنا 15. عندي فايلو هنا في هذا عندي 12. هادي مع هادي شحال؟ 12.11، وهادي مع هادي 40. فوالا هادي اللي ما عطلتناش بقى كتحرك. دونك شنو خاصني نجي ندير لها؟ نجي للديسان ديالي ونشوف شنو خاص. انا كنوبسيرفي ان هاد البلاصه هادي راه هي الدومي ديال السيلندر، لاحظوا معايا. دونك والسيلندر شحال فيه 40. دونك 40 ديفيزي 2 هي 20. 20 هادي واش 45 ولا شحال؟ لاحظوا معايا عطيتها غير 40، وفي الديسان راه 45. دونك هاد الاخطاء هادو فوالا. اوني دابا سورتي ديسكيس اللي قلت لكم غادي ندير لها اكستروزيون وبسيميتري. دونك نجي للديسان هنا شحال 40، وبما ان درت سيميتري دونك هنا غير 20 ابارسي. اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ هنا ناخد اسكيز باش نحيد لا ماتيغ اللي قلت لكم. هاد لا ماتيغ هادي اللي كاينه هنا غنحيد هادي بحال هكا، ونحيد حتى هاد الساقل هادي نحيد، نصاوب كل بارتي راسها. نجي كيفاش غادي ندير؟ يسافل ساقل هكا، وندير لها هكا من السونطر خديجه، ونقول لها ما هذا طونجونس اوتوماتيكمون خاصها تولي ليا بالفعل. ما ولاتش علاش؟ حيت كتحرك. نجي نحركها، لاحظتو هاد السونطر خاصو يكون مع هاد السونطر مالو كونسيدونس. ونجي ناخد واحد الريكتونغل سونطري اللي غادي ناخدو من هاد الاكس بحال هكا، ونجيبو هكا. ياك شنو نقول ليه؟ نقول ليه بغيت في العرض ديالو 20. ما عرفتش واش فهمتو البرانسيپ اللي غادي بيه ولا لا. المهم حاولوا تتبعوا معايا ان شاء الله ما يخصكم والو. 20. وغادي نجي دوبل كليك على ايفاسور، جي فاس هذا، وجي فاس هذا، هذا، هذا.
غادي نخلي غير هاد البارتي اللي باغي نحيد. غادي نسورتي دي سكيس، هذيك اللي بقى بالبيض ماشي مشكل، حيت خايب الشي لهنا. وندير بوش، غنقول ليه جيسكا ديرني. اوكي سي سامبل ياك. غنجي دابا شنو غادي ندير؟ راك تلاحظ ان هذا وهذا في ميم بلون، نحيد هادشي ميم بلون. يعني نقدر نرسم هاد السيلندر دابا اللي كاين هنا، اللي الديامتر انتيريور ديالو هو 30، الديامتر اكستيريور هو 40، وبشحال هابط من الفوق لتحت 120. دونك غنجي ناخد اسكيس هنا. لاحظوا معايا غادي ناخد غير ساك بهاد الطريقه هادي. شوف وهذا غادي نقول ليه مع هذا مالو، نقول لك كوانسيدونس. اوتوماتيكون فاش غادي نجي نعبرو غنلقاه هي 40 راه باينه، حيت من هنا لهنا كاينه 40. وغادي نجي نعطي واحد الديامتر انتيريور اللي شحال فيه ديامتر 30 ياك. سورتي دي سكيس ما تعطاش بزاف، ونقول ليه يدير لي اكستونسيون، غنقول ليه انفرس ديريكسيون، ونقول ليه ب 120. هذاك الخط اللي ما بينش ليكم الا جيت ارشيفي شحال، عفوا الا جيت درت هادي يبان لكم هاد الخط هذا اللي. دونك غنجي نرجع الديسان ديالي. وشنو غادي ندير في نظركم؟ غادي نرسم دابا هاد البارتي هادي، هاد البارتي هادي اللي هنا نرسمها. كيفاش غادي نرسمها؟ كنلاحظ انه هنا كاينه 15، هنا كاينه 101 من تحت. دونك تو سامبلومون الفكره اللي جاتني هو انني غادي ناخد بلون ونديكاليه. بلون وشنو ندير ليه؟ ديكالي. 101 بليس 15 هي 116. دونك غناخد بلون من التحت ورجع، هاهي 101 يعني غنديكاليها ب 101. فوالا نجي هنا نقول ليه 101، ندير ليه انفرس ديريكسيون باش يطلع الفوق، وندير اوكي. هاو شوف، ونجي نقول ليه بغيت نشوف اسكيس اللي مشى ليا. نجي نكليك على هادي غادي يجي عندي، وغادي نجي هنا شنو غادي نرسم؟ تو سامبلومون هاد البارتي اللي راه هي دومي ساكن، اللي الغايون انتيريور 25 والغايون اكستيريور 40. غنجي نعطيه بحال هكا دوبل كليك على ساقل، وهذا نجيبو مع هاد الاكس. عفوا دوبل كليك ونجي هذا نجيبو مع هاد الاكس. وغادي نجي غادي ناخد واحد اللين اللي غادي نجيبو من هنا ويكون دايز من السونطر. طبعا هانتوما يكون هاد السونطر هذا ندير ليه كوانسيدونس مع ايفاسور. جي فاس هذا هذا هذا. شنو غادي نجي ندير؟ كوطاسيون. كوطاسيون ديالي كنعرف ان هذا بعيد ب 80، هنا كنت ار 25 وهنا ار 40. دوبل كليك ار 25 ار 40. شنو اخر من هنا لهنا شحال؟ 80. سي سامبل. ونخرج ندير لي اكستروزيون غتولي بشحال؟ نرجع للديسان نقول لك راه فيه 15، تقول لي اييه. نجي 15 ابيرسي اوكي. سي سامبل. شنو بقى؟ خاصني نلي بين هذا وهذا. دونك كيفاش غادي نلي بيناتهم؟ كنلاحظ هنا 15 وهنا كاينه 11. 15 موان 11 شحال؟ هي 4. 4 فيغ 2، عفوا 15 موان هاد 11 هي 4. دونك هنا كاينه من هنا الفوق 2 ومن هنا لتحت 2. دونك غنشد بلون. لاحظوا معايا اش غادي ندير، وغنقول ليه ديكالي، غنقول ليه انفرس ديريكسيون، ونقول ليه ديكالي لي غير ب 2 ابيرسي، ونقول ليه اوكي. ونجي ناخد فيه اسكيس.
اللي ما غاديش نفكر بزاف، وغادي نجي تو سامبلومون راها هو جايك طونجونس مع هنا وكاينه تلاقي مع هنا. دونك غادي نجي غادي نقول ليه دوبل كليك على اليمين، غادي نجيبو هكا. لاحظوا معايا غير نحطو ماشي مشكل. هذا غادي نقول ليه بروجيتي، هذا كيتحرك. دونك غادي نجي نقول ليه هذا مع هذا شنو كوانسيدونس. هادي حتى هي الاكشن ندير لا بروجيتي ونقول ليه هادي مع هادي كوانسيدونس، ونقول ليه عاوتاني هادي مع هادي طونجونس. سي سامبل. هذا نقول ليه سيميتري بارابور هذا، وغادي ندير دوبل كليك على افاسور. جيفاس هذا، جيفاس هذا، جيفاس هاد البارتي. سي سامبل. غندير سورتي ديسكيس وغادي نقول ليه اكستروزيون. نقول ليه اكستروزيون بشحال؟ هاي راه هي اللي حسبت دابا 11 ابيرسي. اوكي سي سامبل. اللي بقى ليا هو هاد الخيون هذا. هنا كاين واحد الكونجي، عفوا ما كيبقى كيبان والو، وتا لي كونجي كيبان ليا ما عاطينهمش. علاش ما فهمتش؟ دونك هنا كيبان ليا كاين واحد الشامبان، وفي هاد البلاصه هادي كامله كاين واحد. نجي غادي نعطيه شوف، غادي نعطيه فيزيال كونجي. غادي نقول ليه هاد سيرفاس. شوفوا اوتوماتيك بغيت سيليكسيونيت هادي تاخدها حتى هادي. سي لوجيك. وغادي نقول ليه حتى هاد البارتي اللي كاينه لداخل، وهادي حتى هي هادي. صافي. شنو اخر؟ نرجع. بغيت ناخد لي ساكل تا هما ناخدهم، ما بغيتش من ناخدهمش، وناخد هاد البارتي هادي. غنقول ليه عطيني غايون ديال ان، غندير ابيرسي، نقول ليه ديال دو، ونشوف ندير اوكي دابا. فوالا كيبان لي تقريبا قدو. هادي ما دخلتهاش، دخلها حتى هي بوغ با. ها هو دوبل كليك على كونجي، وهاد اوبجي سيليكسيوني كليكي عليها ونجي سيليكسيون هاد اي هاد. هذا حتى هو اللي من هنا، وهذا حتى هو اللي من هنا. ابيرسي وندير اوكي. سي سامبل. شنو قلت لكم؟ هنا عندي واحد الشونفران، عفوا شونفران كاين عندي هنا وهنا. نقول لي مثلا بالان ابيرسي، نقول ليه دو وندير اوكي. فوالا فوالا. شنو دابا غادي ندير؟ نسيت هنا واحد الكونجي. دونك لا ميم كونجي ما نبقاش نضيع الوقت بزاف. غادي نجي نقول ليه هاد اوبجي سيليكسيوني كليكي فيه، ونقول ليه سيليكسيوني لي هذا ابيرسي. عطاني. غنقول ليه سيليكسيوني لي هذا، وغنقول ليه شنو خاف شنو خاف هادي. صافي غادي ندير اوكي. فيرمي ما عطانيش. دونك شنو غادي ندير؟ ميزاجور. فيرمي ميزاجور. داكشي كيتميزاجور هو كيتعطاني. دونك فوالا. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هاد الابياس هادي، ونتمنى لكم التوفيق. اللي ما فهمش شي حاجه خليها لي في كومونتير. اي او